مولانا منتشرة تقول مهدي السنة ومهدي الشيعة يعني. هذا خطأ. نعم. خطأ إعلامي. نعم. خطأ إعلامي. خطأ في عند القائل. خطأ مقصود، لأن أعداء الإسلام وراء هذه التفرقة. نعم. نعم. إنما هو المهدي واحد. نعم. فقط قد يختلفون في التفصيل. نعم. فالمهدي عند الشيعة هو الابن التاسع أو الولد التاسع أو الإمام التاسع من ولد مولانا الإمام الحسين. نعم. فهو محمد ابن مولانا الإمام الحسن العسكري، ابن مولانا علي الهادي، ابن مولانا محمد الجواد، ابن مولانا علي الرضا، ابن مولانا الإمام موسى الكاظم، ابن مولانا جعفر الصادق، ابن مولانا محمد الباقر، ابن مولانا علي زين العابدين، ابن مولانا الإمام أبي عبد الله الحسين، ابن علي بن أبي طالب، ابن فاطمة الزهراء بنت سيد الخلق رسول الله. هذه هي السلسلة النسبية للإمام المهدي عند الشيعة. وجاءت عندهم بيقين التواتر في الأحاديث الواردة عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله. يشاركهم في هذه الأحاديث كثير، أقول كثير وليس إجماع، كثير من علماء السنة مثل السيوطي، مثل العماد الحنبلي في شذرات الذهب، مثل الصواعق المحرقة لابن حجر، ولابن حجر تآليف كثيرة حول الإمام المهدي. القول المختصر في علامات الإمام المهدي المنتظر، مؤلف مستقل لابن حجر الهيتمي عن الإمام محمد ابن مولانا الإمام العسكري المهدي المنتظر. وكذلك الإمام السيوطي له تآليف كذلك مستقلة عن الإمام المهدي المنتظر، ويقول أن الإمام العسكري قد ولد له الإمام محمد وهو الإمام الثاني عشر عند علماء الإمامية من الشيعة. كثير من المحققين من أهل السنة يتفق مع إجماع الشيعة على أنه الولد التاسع من أبناء مولانا الإمام الحسين. وبعض أهل السنة يرون أنه في شخصه التفصيل بقى، صحيح في إمام مهدي منتظر وفي إمام قائم يقوم بالأمر وبالخلافة المهدية، الخلافة على الأمة الإسلامية، وتجتمع حوله جميع الأمم وينشر الإسلام في جميع بقاع الأرض. هذا كلام أساسي متفق عليه عند الطرفين. الاختلاف في الاسم، أنه يسمى أحمد عند بعض أهل السنة، وهو من سلالة الإمام الحسن المجتبى ابن سيدنا الإمام علي، يعني برضو ما خرجوش خارج البيت العطرة المحمدية، إنما هو أيضا من البيت النبوي. التفصيل هذا لا يضر في أساس العقيدة، التفصيل في الاسم لا يضر في، حتى أنني قرأت حديثا مرويا عن أئمة الحفاظ من الشيعة بأن يعني نلقب الإمام بأنه الإمام القائم المنتظر ولا نسميه، مش احنا اللي نسميه، لا نقول أحمد محمد علي، مش احنا اللي نسميه، إنما بالصفة التي وردت لنا عن سيد الخلق رسول الله، حيث قال في أحاديث عند أهل السنة من الصحاح، قال يا فاطمة أبشرك بأن المهدي منك. ده كلام سيدنا النبي في أقصى الأحاديث، ومروي كذلك في مجمع الزوائد في الجزء السابع، مروي عن سيدنا الإمام علي بن أبي طالب قال علي يا رسول الله أمنا المهدي أم من غيرنا؟ قال يا علي بل منا، بنا يختم الله كما بدأ بنا، وبنا يستنقذون من الشرك، وبنا يؤلف الله بين قلوبهم. بس هو المهدي عند علماء السنة مولانا كما قرأنا يعني هو شخص هيولد في آخر الزمان، يعني اللي هو ليس السيد محمد بن السيد الحسن العسكري، هو سيولد في آخر الزمان، يعني هو يعتبر اختلاف واضح تماما في الرؤيتين في النقطة دي، ويتكلم بذلك كثير من أهل السنة، يعني توضحوا برضو هذا الأمر. يعني حضرتك
أولا هذا الفهم مم. منقول من غير روايات، وفهم اجتهادي، مم. هو فهم اجتهادي. مم. الملقى في الأساس مم. أن الإمام العسكري لم يولد له، ده من أعداء الإسلام. مم. لماذا؟ السلطة العباسية كانت تنتظر الإمام الثاني عشر كما سمعت الحديث عن سيد الخلق رسول الله، مم. فكانوا يرقبون بيت الإمام الحسن العسكري. مم. أي أمة، أي امرأة، أي زوجة كانوا يراقبون عليها، والجواسيس موجودين داخل البيت الحسني مم. عند الإمام الحسن العسكري. أي امرأة تحمل، أي أمة تحمل تبلغ بها السلطات العباسية، لأن هذا هو أمل المسلمين جميعا وأمل البيت المحمدي مم. في الإمام الثاني عشر. فكان حمل السيدة نرجس أم مولانا الإمام المهدي المنتظر حملا كحمل أم موسى بموسى، لما كان فرعون يتتبع بيوت بني إسرائيل يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. لماذا نستكثر على البيت المحمدي معجزة أو كرامة ككرامة أم موسى؟ ولماذا نستكثر على البيت المحمدي كرامة أو معجزة كمعجزة أهل الكهف الذين لبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9؟ لماذا لا نعترف بأنه ولد له وأنه من المعمرين وأنه من المنظرين؟ بقى ربنا سبحانه وتعالى يقول لإبليس، قال إنك من المنظرين